السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك معكم خوكم حسن عمري من مجموعة ديال كومبيتيشن كان سيكوريتي كيك بليس. دونك أول حاجة كيما كتعرفو دونك اون في واحد لو بتي كيسيونير او نيفو ديال لو جروب. هو الهدف منو دونك نعرفو الانطباع ديالكم ولا دونك فوالا الانطباع ديالكم على هاد 3 ans دو ترافاي دونك اللي هي غادي تكون نورمالمون في 31 ديسمبر 2018. دونك ان شاء الله غادي تكون 3 ans دو ترافاي دونك اونصومبل على هاد لو جروب هذا. Donc voilà, qui fait Arthur, donc il y avait un petit questionnaire. Donc l'hadaf de la vidéo dit ou je voudrais vous exposer donc les informations ou là donc vos retours d'expérience par rapport avec le questionnaire donc اللي حطيتو انا بضربين donc et ainsi باش تعرفوا les résultats ou donc voilà donc pour savoir le résultat ديال هذا le questionnaire. Donc déjà on est 15 000. Alors 777 donc 15777 je pense il a marqué donc au niveau du groupe. Donc bien sûr le nombre qui varie donc chaque 5 minutes donc bien sûr on a certaines demandes donc il y a demande les gens les normalement reçoivent leurs demandes باش يديروا معنا في الجروب. Donc voilà donc apparemment c'est que en fait la plupart donc apparemment اي واحد حنا مي صيفطنا لا دوموند الا هو كنصيفطو ليه واحد لو بتي كيسيونير ديال واحد 3 كيسيون فين عرفتي بعدا لو جروب ديالنا و جو مابيل با لي دو اوتر كيسيون. دونك فوالا دونك فوالا علاش الهدف من هذا vous exposer هاد الفيديو هادي دونك لاشي لانه الهدف منه بالاخص هو je voudrais vous exposer les informations يعني لي ريزولطا لان من حقكم تعرفوا شنو هما الريزولطا ديال هاد لو كيسيونير هذا. اوكي اللي حطيناه واش تعرفوا واش الناس ساتيسفي ولا ils ne sont pas satisfaits لان هادشي تستعمل بزاف في لو دومين بروفيسيونيل. اوكي ملي تكون شي دي زونكيت دو ساتيسفاكسيون اكسيتيرا. En fait parce qu'en fait vous êtes concerné لان هادشي الهدف من هاد لو جروب هذا هو اعمال تطوعيه. en fait du bénévole on fait pas شي حاجه باش نربحوا الفلوس ولا شي حاجه بحال هكا. اوكي دونك على بركه الله دونك بروميير كيسيون اللي كانت او نيفو دو جروب هي بوكوا vous êtes avec nos groupes هي علاش انت معنا في الجروب. دونك هنا كاين بزاف ديال الاجوبه دونك كاين ايتود اي بارطاج دي انفورماسيون كاين اللي تيقول لك هنايا باش نتعلموا نستافد من الناس اللي معايا في الدومين. بون بوت سي ابروندر بون donc vous partagez l'information, vous prenez en considération les débutants et intermédiaires. Ok, bon il n'y a pas de souci pour ça, pour améliorer mes connaissances, etc., etc. Donc apprendre pour échanger et pour avoir plus d'informations, pour apprendre, pour améliorer ma connaissance, to help others and get helped, also to benefit from watch membership. Voilà donc pour aider les gens ou pour aider les gens et être aussi aider et bénéficier du partage des autres membres. Ok donc voilà donc si donc elle est pour en bénéficier pour prendre des notions d'informatique et c'est en fait il y a plusieurs trucs. Donc si en fait bon هذا شويه طويل donc la bouchée تقراوه. Donc voilà, je remercie, franchement, je remercie toutes les personnes, tous les gens. Donc déjà, non, je vais pas exposer les gens à chaud, les Canadiens, ou non, l'exposer au plus d'informations. Ok. Alors, comment vous avez connu notre groupe? Alors, السؤال المطرح اللي هو مهم en fait باش نفوكاليزيو باش يشوفنا بزاف ديال راه باغ اكزومبل هنايا كما كتشوفوا دونك انا en fait انا حطيت 3 ديال الاسئله واش عن طريق فيسبوك ولا نوتر شان يوتيوب ولا لينكدين لان parfois je partage des trucs sur LinkedIn. Donc la plupart 78.3% donc la plupart des personnes هنا تقول لك راه فيزا فيسبوك وكاين اوسي دونك هنايا واحد 20.3 دونك فيا شين يوتيوب اخرين تقول لك فيا لينكدين. واحد الحاجه جد مهمه سكون فيت كوم جو زيد او ديبار سكون فيت حنا كنسولوا الناس قبل ما يدخلوا لنا الجروب كيفاش عرفتي يعني كيفاش عرفتي دونك لو جروب. دونك انا جو سيبوز انا كاين بعض الناس ما جاوبوش على هذا الفورمولا هذا دونك سي لو طوا ان فيت. دونك فوالا دونك انا بالنسبه ليا
تقدر تكون يعني كاين واحد العدد مهم اللي كيتعرفنا اوسي فيا نو فيديو سور يوتيوب اوكي عاد فيا لي بوبليكاسيون سور يوتيوب ولا فيا لي ريكومونداسيون ديال الاخوان اللي صحابه ولا شي حاجه بحال هكا. Donc que appréciez-vous sur notre vous donc شو كيعجبكم في الفيديو donc اوكي donc كاين اجوبه اللي صراحه sont formidables tu قول لك انايا qualité de formation partage d'informations du sérieux les formations vidéo bon travail donc la modestie de l'administration du groupe par contre les administrateurs alors par contre les autres administrateurs des autres groupes ok ok les infos qu'il fasse monsieur Lamay donc je vous remercie donc c'est dans cette grâce Allah أخويا ولختي donc les publications protocoles et tout ce qui est le domaine de télécom ok les mises à jour de vos contenus la spontanéité des admins partage continu d'informations donc la qualité des sujets discutés voilà donc il y a d'autres choses donc il y en a un partage des informations l'entrée et surtout des travaux monsieur Hassan c'est dans ce cadre la réactivité le soutien rapide donc voilà en fait je pense en fait انا spontanément au niveau ديال هادي donc شي حاجه ما دزتش عليها راه فقط ما دزتش شي كرياتيف ولا شي حاجه donc voilà donc je vous remercie على votre retour d'information donc ok alors qu'en pensez-vous de la manière de la gestion du groupe pour les administrateurs كيفاش كتفكروا عن الطريقه اللي جيسيون ديال الجروب ديال لي زادمينستراسيون يعني مثلا انا والناس اللي معايا الوغ فيبل الحمد لله ما كانتش دونك ما كان حتى شي الوغ ما كان حتى شي واحد اللي قلنا فيبل مويان بون اوكي دونك انا كي 18.8 دونك مويان دونك بيان 47.8 و تري بيان 33,3. Alors juste en fait pour titre d'information الله يجازيكم بخير حنا on fait du bénévole فهمتي de bénévolat اوكي حنا كنديروا اعمال تطوعيه عبد ربي انا عندي حياتي الخاصه انا عندي حياتي المهنيه راه ما يمكنش ليا راه الوقت كامل الجورني فيه 24 ساعه راه باش كتجيري دي زيمي باش كنجيري لي زيمي ديالي باش راه عندي راه ما بغيتش نقول شحال عندي من لي باش ما تقولش هذا راه لي تري اكزاجير راه عندي واحد 4 ايميل خصني نقراهم سميتو 4 ايميل سميتو عندك 4 ديال لي زيميل ديفيرون كل واحد بنون دو دومين وكل واحد سميتو خصني نقراه ونجاوب على كل واحد سميت لي شي حاجه انا ابار الايميل اللي كنستعملها في السيت ويب ديالي اللي ما كنجاوب عليه يوميا 3 ايام لانه راه راس واحد الاخوان كيفكر وما يمكنناش نقسموه راه واش مكسكوز ok donc voilà donc ici alors quelles sont les informations que vous attendez sur notre groupe alors واحد الحاجه جد مهمه en fait انا j'ai récupéré toutes les informations هنايا حطيتهم donc la plupart donc en fait هنايا كاين من بعد الناس اللي جاوبوا كاين هنا الناس اللي جاوبوا فهمتيني دي اجوبه سيرمون دي فراز donc اللي ما فهمتش انا en fait leurs besoins donc voilà donc apparemment on a récupéré jamais les informations par exemple GLP ou PF5 Majos XE donc هادشي راه je pense راه ديجا دايرين خص الناس يرجعوا au niveau ديال الجروب اوكي au niveau ديال مون شين يوتيوب دونك انا الا رجعت انايا دونك هنا لا بليبار هاهما الناس شنو باغيين حيت الان شنو الناس باغيين دونك اون فيت كون قلت لكم انا شفت هذوك لي كومونتير كاملين الناس اللي باغيين فورماسيون حاولت من داكشي فهمتيني نغوزومي في هاد لو بتي فيشي بلوك نوت انا الناس لا بليبار باغيين دي ام اس اس اوكي دونك هنا كما كتشوفوا هنا ام اس اس هنا باغيين لينكس دونك لينكس بيان سور سوا ال بيك ولا ريد هات انا كاين لا بليبار دونك هنا اوسي دونك كاين واحد البورسونتاج مهم نقولوا هنايا واحد سي سانا سيكوريتي سي سان بي اكسيتيرا هنا واحد الحاجه اللي ان فيت كيما ايطوني فريمون ايطوني سكون فيت كاين واحد الطلب كبير على اف 5 كاين واحد الطلب كبير على اف 5 ان فيت جاتوندي ميم با ان شي واحد يقول لك الاف 5 ولا حاجه ولكن هنا كيما كتشوف ان الناس طالبين الاف 5 باغيين يعرفوا شنو هو اللود بالانسينغ جينيرال انا لا فيرتواليزاسيون كاين الناس فورتيغيت كومتيا بايثون بالو التو كلاود سي اش دونك باغ اكزومبل انا حاجه الحوايج اللي نقدروا نديرهم انا كابدور بي بعد ما نصير لا فورماسيون ديال بي اف 5 نقدر نزيد انا اف 5 ولا اف 5 ولا لقيت شويه الوقت نقدر ندير شي حاجه بالو التو واحد لا بارتي ديال بايثون باكوا ولكن الانسان تكون واحد لا موتيفاسيون راه كيما قلت لكم اخوان راه بنادم عنده 24 ساعه راه صعيب باش تجرى هادشي كامل سيرتو راه كاملين كنجريو مورا الطرف ديال الخبز دونك فوالا دونك فوالا دونك بالنسبه للام سي اس جو بونس راه يا ديجا خليتك سكوتش il est en train de préparer de la formation بالنسبه لكم
بالنسبة les autres ما نكذبش عليكم إخوان donc c'est un peu dur par exemple هنايا فورتيجيت ça fait très longtemps بغيت نوريكم كيفاش نخدم فورتيجيت المشكلة ديال فورتيجيت شنو هو كيعطيوك لا ماشين ديال 15 جور هذيك لا ماشين 15 جور فيها اون فيت فقط هذاك سيغتان فونكسيوناليتي يمكن لك تيستيهم باغ اكزومبل بغيت نوريكم شنو بغيت نوريكم انايا مثلا فلتراج ويب لي زونتي سبام لي زونتي فيروس لي زي دي اس لي زي بي اس الفلتراج لي زانترسبسيون اس اس ال لي تيب ديال لي بروكسي هادشي كامل اون فيت سا دوموند لارجومون ديال الحوايج مثلا بعدا اول حاجه بالنسبه لي ريسورس ماشي مشكل نقدر نحط على واحد من ماشين ولا شي ان بتي سيرفور عندي نحط فيه مثلا شي ماشين فورتيكات ونبداو نخدمو المشكله ديال فورتيكات كيف قلت لكم كاين شي لعيبات كي دوموند اون ليسونس بحال هادشي كامل اللي قلت له ديال لي زونتي سبام لي زونتي فيروس لي زي دي اس لي زي بي اس لي بروكسي الكابتشي بورتاي كيفاش تكونفيغوري هادشي كامل لا بلوبار دو طون en fait ça demande ديال لي في بي ان aussi je pense en fait كامل لا بلوبار دو طون تيطلب لك une licence ولا licence ما ربي غالب راه جي دوموندي با مال دي بيرسون اللي عندهم دي بارتنيريات سميتو مع فورتيغات وما فهمتيني تيقول لك واخا اون فو غادي نقدروا ندبروا لك ولكن ما الغالب الله دونك فوالا ما يمكنش لي نفرض عليه شي واحد نقول له عطيني بزز وانا ما نخلص هو دونك فوالا دونك الغالب الله اخوان سيرتو بالنسبه للفورتيغات بالو التو نقدروا نشرحوه دونك بالو التو حاجه وحيده نقدر نشرحها مثلا ديال اس ار اكس ديال جونيبر يعني فايرول جونيبر اس ار اكس دونك اللي انا في عندي واحد لا بارتنيريا يعني بيرسونيل معاهم دونك جو بو ان فيت مثلا نريكوبيري دي ليسونس نتوما نقدر نخدموا عليه المشكله شنو هي باش نشرح لك واحد القضيه مثلا جونيبر راه المشكله انه داكشي ما غادي نطبقو نتوما غادي تبغوا تطبقوه لان علاش نتوما تبغي تيست بيان سور سي ان بوين كي تري امبورطون بيان انتوندو نتوما تبغوا تطبقوه المشكل ماشي هنايا المشكل فين كاين اخوان وانكم نتوما نقدر نعطيكم انا لا ماشين نقدر نحط عليكم بحال كلاود المشكله هو انا في هذاك الليسونس ما نخدم انا بالفلتراج وشي لعيبات لي دوموندو ليسونس ما عنديش الحق نعطيها لكم ما عنديش الحق نعطيها لهم لان لا يكلف الله نفسا الا وسعها لان كيكون كلشي كيجري على طرف الخبز وهنا مشكل وان الناس غيبداو يديروا لك ديسلايك وان الناس ما يبقاش عجبهم الحال كيبدا يسبك في البريفي كيبدا يسبك في كومونتير وانا هاد الحوايج كنبغي نحاول ايفيتهم دونك فوالا donc après شنو كاين هنايا merci de partager avec nous vos propositions et critiques donc هنايا تيقول لك بون كل واحد شكون تيقول هنايا دونك انا تيقول لك انا فورماسيون افونسي سور alors bon courage وين جايين ان شاء الله وحنا ديما معاك السي حسن وبينا اسيدي لمراكش مرحبا بك ونتلاقاو معاك نستافدو اكثر منك ميرسي الله يحفظك اخويا الله اخويا الله راس علينا الله يحفظك حبيبي الله يطول عمرك اخويا الله يحفظك ouais, donc je vous conseille de faire des petites vidéos ou bien des petits articles sur des nouvelles technologies dans les formations IT pour avoir plus des idées sur des différents chemins. Ok. Ne perdez pas votre temps pour répondre à certains des personnes et des commentaires négatifs et sans contre vos efforts. Un grand chapeau, oui, merci خويا خويا اش نقول لك راه ما كنهضروا راه هادشي توصل للطوب والله العظيم ما اسمحوا لنا اخوان دوك كنا تنحط عليه شي بوست ولا شي واحدين ولا هذا راه بنادم كيكثر وتبغي ندير لو بوين فهمتيني كثر ما تخلي داكشي يوصل لك وتفرقع على شي واحد تفرقع على بنادم حتى بالسبان كيف ما كيكسبوكم. Merci beaucoup à tous les administrateurs du groupe, surtout M. Lamé, pour le soutien qu'il nous donne. Ok, مرحبا خويا, bon courage mon prof individuel. Alors c'est Hassan, oubliez les radios, vous faites un bon travail là, شكرا خويا خويا. You do a great job, just keep going forward, ok, thank you very much. Parfois la réponse d'une question urgente est trop tard. واحد القضيه جد مهم راه كاين شي واحدين تيصيفط ميساج تبقى يصيفط لي بوين دانتروغاسيون ماشي انا راه كاين حتى شي واحد معايا تيبدا يصيفط لي راه خصك تعرف واحد القضيه راه بنادم راه كاين بنادم راه ميمكنش كاين شي وحدين راه ما تقدرش تجاوبهم في الوقيته اللي بغاو هما راه بنادم كاين اللي كيكون خدام كاين اللي يكون مشغول مسكين ولا شي حاجه راه ما يمكنش هاد القضيه ديال اورجونت وجوط راه باش نجيك معاك في الدارجه المغربيه تيقول لك راه ما حنا ماشي خدامين عندك حنا راه صون دي بينو حنا راه متطوعين وميمكنش نجاوبك انا واحد كيسيون اورجونت وانا سميتو عندي سيرفيس ديال الخدمه انايا قدامي انا كنشوف انايا فاير وور ولا كلاستر ولا مال عفروت ولا طايح نجاوبك انا كيسيون اورجونت انا عاوتاني اوسي جو سخي اتاكي من بعد وانا ماشي انا اللي كنهضر هادشي حتى لي زوطخ ادمينستراتور اللي كيجاوبوا دونك فوالا دونك ابارامون هنايا
كاين هنايا دونك دي زوتر تروك هنايا. الوغ كاين شي واحد هنا كيقول لك واحد القضيه اللي عجبتني هنا: شيرش با دلارجون ايد لي نوفو ايتشي، الله يجيب الفلوس كلها ورزقو الحمد لله ميرسي بور دوز. اودي اخويا راه ما كنقلبوا على فلوس اخويا، الحمد لله راه ما عندناش وما خصناش. الوغ كاين واحد خينا تيقول لك: انا في تروف بوبليكاسيون كريتيك ان بو اغاسيف ميرسي. الحمد لله ما عندي حتى شي بوبليكاسيون انا اللي كانت كريتيك ولا اغاسيف، ما كنعطيك حتى شي واحد. انا ما كنعطيك حتى شي واحد. لا كنت عطيتك كنت ولا شي حاجه عندك شي مشكل معايا مرحبا نقدروا نهضروا بطبيعي. Je vous souhaite très bon courage, c'est du bon travail. Donc, par exemple, à votre mail, donc en fait, pour garder la confidentialité des personnes les gens, donc en fait, je vais pas exposer bien sûr les emails. Donc voilà, Radi, Inch'Allah, vous allez participer avec nous, Smith, à la tombola, la Radi organiser la licence Bitfinder. Ok. Donc voilà, je remercie tout le monde, Smith, pour la réponse, pour la qualité, le cher dialcom, retour d'expérience. Barkla alaikum, تسمى لكم حد موفق سعيد والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.